عايز بس اقول حاجه اخيره في بيانات الاهلي الكتير اللي بينزلها الايام دي. اصابه ينزل بيان، الراجل ما اتخذش في بعثه الفريق ينزل بيان يقول ان بالعمري كذا مصاب او ما شابه ذلك. كثرة البيانات دي انا يعني ماشي معاك ان انت تواجه الجمهور، معاك ان انت تقول التفاصيل للجمهور، ولكن لما تبقى تفاصيل صحيحة، تفاصيل فيها دقة. يعني بالعمري اللي انت بتقول كان مصاب، الراجل ما كانش مصاب ولا حاجة، الراجل استبعده المدير الفني لاسباب فنية، وده اتقال ان انا النهارده استبعدت الراجل لاسباب فنية. فهل النهارده بيانات فارغة على بطال؟ انا مش متعود على الاهلي في القصه دي، ولا متعود على اداره الكوره في الاهلي ان هي كل شويه تنزل بيان بقصه جديده وموضوع جديد. احنا متعودين دايما على السريه في النادي الاهلي، متعودين دايما على الكتمان في النادي الاهلي. فيعني في كام امر كده لا انا بدات اقلق منهم، فان شاء الله باذن الله خير، والفتره اللي جايه تكون خير على النادي الاهلي. والفتره اللي جايه النادي الاهلي يحاول ان هو يعني اللعيبه تلم نفسها شويه بقى، والمفروض ان هي زي ما بيقولوا كده تحس بالنعمه اللي هي فيها، تحس بالنعمه اللي هي فيها، لان انت النهارده في النادي الاهلي انت في نعمه كبيره جدا، او في نادي الزمالك انت في نعمه كبيره جدا. انت يعني تعدي قدام سور النادي تضرب تعظيم سلام، لان انت النهارده لازم تأدي كل اللي عندك للنادي الاهلي. زي ما قلنا لا النادي الاهلي بيقف على لعيب، ولا النادي الاهلي بيقف على مدير فني، ولا النادي الاهلي بيقف على رئيس نادي.